بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله راكم بخير. خاوتي هذا الانسان عنده 206.1.4 دايرها الصبغات. المهم راهو قبل ما كانت فيها وشن، بعد ما بدل حزام التوزيع لاشان ديستريبيسيون ولات فيها. يا اخي لازمك في اقرب وقت تروح تشوف ميكانيسيان صنايعي ويشوف لك لاشان هذه. من درك ديكالي لك البينيو تاع الاربعه كام داروا افونس ورايت بابا تقيس لك في البيستون. خوتي الشيء اللي نصحتكم به هو ما تدوا سياراتكم لوحده، كان تدوا الانسان اللي متمكن في الخدمه تاعو باش ما يصرى لكمش المشكل هذا. الكراج تاع هذا الحزام التوزيع تاعه ما كانش ما اسهل منه، تقدروا نتوما ديروه وحده. واني داير لكم فيديو ونزيدو كنحطها لكم في الاخر تاع الفيديو هذه، شوفوها وتقدروا تركبوها حتى وحدكم. في الاخير خوتي ان شاء الله راكم استفدتم من هذا الفيديو. نقول لكم ما تنساوش تابونيو في لاشين حامد ميكانيك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته في فيديو اخرى ان شاء الله.